السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان المتتبعين ديال القناة ديالنا. كما وعدناكم أنه هناك تتم الفيديو السابق. نتوما غادي نبداو معكم في الأشغال. كنا دوزنا معكم واحد الفيديو اللي فيه الديفياسيون كامتياز لهذا المقابل قدام، وهذا تتم الفيديو الفضيحة ديال الأشغال القائمة حاليا هنا منطقة الخصاص، اللي هي الطريق اللي فيها الأشغال. وغادي تتبعوا معايا واحد الفضيحة أخرى ديال طريقات الاشتغال والديفياسيون، وانتم كتشوفوا الحالة كي دايرة أمامكم. انتم شوفوا معايا الحالة ديال هاد الطريق. الإخوان هذه هي الطريق اللي الناس خدامين فيها. شوفوا تبارك الله، نتوما ورا هاد الناس ما قالوا لك هذاك الفيديو اللي دوزنا لكم راه ديفياسيون، انما الناس راه كدوز في هادشي. هاد الحالة هادي اللي كتشوفوا امامكم هي فاش كيدوزو الناس الاشغال ومن اون ديفياسيون فيها. نظرهم راه خدامين تبارك الله عليهم. هانتوما شوفوا العرض ديال هاد الطريق، شوفوا هاد الطريق هذا بسم الله عليكم. هاد الطريق هادي محتاجه للطريطوار. في حاله تبقى شي واحد اون بان هنا ولا وقعت شي حاجه منين غادي يدوزو هاد الناس. شوفوا الديفياسيون، هانتوما الديفياسيون الناس هذا هو ديفياسيون. هذه هي الاشغال اللي كتشوفوا امامكم. شوفوا تبارك الله العرض ديال هذا الطريق. نتوما شوفوا معنا هاد الفضيحه هذه بكل صراحه راه ضحك على الساكنه ديال منطقه الخصاص. وهاد الطريق ما ننساوش راه تحول شي 3 اختراض ولا 4. راه الديفياسيون اللي كيبان لكم راه غدوز مع هاد الطوموبيل هادي. شوفوا الديفياسيون كي داير، شوفوا الديفياسيون. هو الديفياسيون الحالي اللي خدامين فيه الناس. قال لك داير الطريطوار سيدي، داير لنا واحد الكوطمو تكون مزيانه الله يرضي عليك. شوف الناس ماشيه. واش هادي اشغال؟ واش غادي نحسبوها ديفياسيون؟ ما عرفناش غادي نحسبو فيها. نتوما ورينا لكم في الفيديو السابق الطريقه اللي كيعتمدوا عليها الناس، واللي هي بكل صراحه امتياز. غادي يستافد منه المقاول وغادي يصلحها وغادي يخوي فيها الطراب اللي ورينا لكم. شوفوا الحاله دابا ديال الطريق، هذا ديفياسيون او لا طريق. بعض الاحيان كتلقى الاشغال في وسط الطريق. راه يلا تلقات الطريق هذه، يلا طلقوها حاليا، يلا طلقوها. قال لك داروا لها ديفياسيون. هذا هو الديفياسيون، منو الاشغال ومنو الديفياسيون. نتوما كما قلت لكم الطرفين تخوى في الملكات ديال عباد الله. عوض ما تخويه هنا السي المقاول ديوه الديفياسيون ديال الفيديو السابق، الطريق اللي كانت سابقا، ورجعوا ليها الناس من اللي بديتي في هاد الاشغال ديالك. واش بالله عليكم هاد الديفياسيونات اللي دزنا عليهم كتبان فيهم شي بلاكا ديال ديفياسيون، كتبان فيهم شي علامه ديال الاشغال. انتما شوفوا هاد الطريق قداش تبارك الله. هما الانجازات اللي غادي نغريو بهم المواطنين والساكنه ديال الخصاص في هاد الظرفيه. الكل كيعرف علامه استفهام.
هادي راه الاشغال مختلطه مع الديفياسيون كلشي هنا. وامامنا ان شاء الله غادي تشوفوا واحد الفضيحه حتى هي اللي فيها ما عرفت 4 طرقان ولا 5، وفيها لا تشوير. الحمد لله راه حتى نط الضجه ونط الهضره عاد تحول ثاني هاد الطريق ورزات شويه لقدام باش توسع الطريق. وكنا في الاول كنقولوا الطريق ربما غتكون في اتجاه واحد، الضيق ديالها كنقولوا ربما هاد غتكون عندهم اتجاه واحد، ولكن لما كثرت الهضره في القهاوي على هاد الطريق اللي كنتصلح، حاول ثاني الطريق ظهر واحد شويه. نتمناو الى وصلكم هذا الفيديو الناس ديال المجلس راعيو شويه. دابا راه الطريق اللي حطيتو هنا راكم فارضين على الناس ما يفوتوه. كنتو على الاقل ديروا واحد الكوط نصيحه مقاده ناضيه وتوسعوا الطريق شويه وخليو الناس يدوزو. واحد القنيطره هنا تبارك الله، واحد القنطره ضايعين الواد. انتم المشاكل اللي كيوقعوا فيها الناس، راه الشاحنه ما درتو ليها بلاكه ديال تحديد السرعه، ما درتو ليها حتى حاجه، راهم واقعين دابا في مشكل. هذا راه هو الطريق اللي جاي هنا، ونشوفوا القنيطره قداش. هذا راه واد سهل كنقولوا ليه، السهل قداش، القنيطره قداش، القنيطره قداش، شوفوها مزيان. القنطره قداش. واش هاد القنطره هادي بالله عليكم، هاد القنطره هادي غدوز هاد الوادي الى جاو الفيضانات. هذا واد على قدو. واش هاد القنطره غدوزو؟ القنطره ربما راه ما خسرنا عليها والو الا هاد الصيصه وهاد الحديدات اللي درنا دابا على برا جانبان. ما القنطره راه كانت قبل كان قادوس، ماشي قنطره، كان قادوس قديم. راه من خلال البني ديالها راه كيبان لكم هاد البني راه قديم ديالها. وجيو معايا لهنا باش تشوفوا واحد البلاصه اللي كان مفروض. شوفوا الديفياسيون كي داير الحاله ديالو، شفتو هذا ديفياسيون. شوفوا الحاله ديال شوفوا الحاله ديال الديفياسيون كي دايره، ومستعمل حاليا. الناس اللي ما مخاصينش راه كيجيو معانا. شوفوا هاد البليصه هادي كنا تمنينا انها يدار فيها الرومبوان، لانه هاد الطرق صراحه هاد الطريقه اللي انا فيها حاليا راه ما فيها علامه تشوير. وتقول انتم شي علامه تشوير هنايا اولا شي حاجه، راه ما كايناش بتاتا. هاد اللي طاحت هنايا ناعسه مسكينه حتى هي في انتظار انتهاء الاشغال. شوف شحال واش كندوز معايا، واش كاينه شي بلاكه ديال سميتو تحديد السرعه؟ راه ما كايناش هنا، ما كايناش شي بلاكه ديال تحديد السرعه. باش كيجيو الناس باش كيدوزو هنا مع العلم انه راه كاينه طريق اخرى، هي الطريق الثالثه مع الطريق الرابعه، هي الطريق الرابعه. وكان هنايا كان المفروض انه يكون التشوير هنا. هذه واحده، الثانيه، الثالثه، الرابعه. انا نشوف فيها كانت تباع تبارك الله اللي ما فيهاش قيف، شي علامه قيف ولا شي علامه تشوير هنا.
هي الطريق تبارك الله كبيره اللي كيعرفوا المهنيين كلشي كيدوز معاها، راه ما فيهاش تصوير، ما فيهاش زيد سرعه، ما فيهاش قيف. هذه كذلك هذه الطريق المؤديه الى انجا اللي معروفه عند المهنيين بالمرور. اخواننا نتمنى ان شاء الله يوصلكم هذا الفيديو، تبارطاجيوه باش توصل الرساله لهاد المسؤولين ديالنا، وشكرا والسلام عليكم.